يلقونه سلام. الله جل في علاه يقول يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ماذا يحصل إذا طبقت هذه الآية؟ قال الله هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. سؤال: أما اشتقت إلى الله؟ أما اشتقت إلى لقاء الله؟ أما اشتقت إلى تلك الدار التي أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي عن الله: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. أما اشتقت إلى قول الله: ادخلوها بسلام ادخلوها بسلام آمنين. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الله